ليلة امتزجت فيها الأصوات هي ليلة الختام التي تألق من خلالها كل من الفنان يوسف بوخنتاش والشاب بلال الذي أمتع الجمهور القسنطيني بأعذب الأغاني وأجمل الألحان. حسبوها دايما والراكي يما بينا ودي والكرداير. نضحكوا، هذه حفلة وفايده وكل شيء، وانا كاع جزائريين ونتعاونوا وليد في اليد ونخدموا ونديروا ونشوفوا غير جوارينا كي راهم، ونشوفوا كاهم دايرين كل شيء. الجزائر اكبر دولة في افريقيا كاع عندك. شكرا. شكرا ويحيى ولاد قسنطينة، ميرسي شكرا.